وسلم إذا خرج من المدينة يسابق عائشة رضي الله عنها، وقد كان صلى الله عليه وسلم كبيرا في السن، وكان صلى الله عليه وسلم يعطي عائشة رضي الله عنها عرق اللحم فتأكل منه، ثم يضع فمه على المكان الذي أكلت منه ويأكل منه. الرجل الصالح راعي لزوجته يعطيها حقها ويمنعها مما حرم الله عليها، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرجل الصالح لا يضرب امرأته ضربا شديدا، لأنه يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد فلعله يضاجعها من آخر يومه. الرجل الصالح الملتزم بالإسلام في بيته يعطي المرأة حقها الذي جعله لها الإسلام، ولا يشتمها ولا يقبح وجهها، لأنه قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حق زوجة أحدنا علينا؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا بالبيت.